في الفيديو ده باختصار شديد هقولك ازاي حولت 1000 جنيه ل 15000 جنيه وانا قاعده في البيت بسكيل واحده بس اتعلمتها. طيب الحكايه وما فيها، انا كنت قاعده في البيت عادي جدا وبقلب في بنترست زي اي بنت، وبعدين لقيت شنطه عجبتني جدا شكلها، هحط لكم صورتها يعني واحنا كده بنتكلم مع بعض. شنطه ليها ديزاين معين كده، هفرجها لكم يعني من ضمن الحاجات اللي موجوده. لذيذ جدا، شكلها مختلف قوي، عجبتني جدا، مش موجوده مش منتشره، وماتشنج جدا مع وقت الصيف بتاعنا ده والسمر والكلام ده. فالمهم فكرت انه خلاص اعملها، ليه لا؟ هي كروشيه، وانا ما لا افقه شيء في الكروشيه، مجرد بس اعرف اعمل غرزه واحده. اوكي، يعني طول عمري كده بحاول ان انا العب بالخيط، وان انا احاول ان انا اعمل بيه حاجه، ويعني عندي بيسكس كده قليله جدا جدا، يعني لا يعني تقريبا ما فيش. انا شفت فيديوهات كتير جدا جدا ازاي الغرز بتتعمل، ازاي ممكن مثلا ان انا ابتدي اشتغل حاجه معينه وكده. وسبحان الله استوعبت الموضوع، معرفش برضو ازاي بسرعه كده. اي نعم الشغل اخد مني شهرين تقريبا، بس يعني فكره ان انا اتعلم الموضوع مع المثابره، وان انا فضلت ورا فيديوهات كتير وفضلت اتفرج كتير، قدرت ان انا افهم الموضوع ماشي ازاي. عملت الشنطه اللي انا او بدات يعني فيها. في الاول فشلت، فحسيت بشويه احباط، فقلت ايه اتفرج تاني واجرب ان انا اعمل حاجات تانية، مثلا موديل تاني يمكن ده مثلا انا مش موفقه فيه قوي، اجرب اعمل موديل تاني. وهوريكم بقى اول واحده خالص انا بدات اعملها، وهوريكم برضو صور الانسبيريشن بتاعتها على يعني في الفيديو. بصوا ده موديل كتير جدا من البراندز العالميه بتعمله، من ضمنهم الويفي وبراندز تانية كتير. بصوا شكل الشنطه. اوكي، هي شنطه كروشيه وفيها رافلز كده من الجنب، شايفين الديزاين بتاعها؟ المهم شنطه جرت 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 شنطه، وفجاه بقى عندي 10 شنط، ما اعرفش ازاي، رغم انه انا المبلغ اللي انا كنت محدداه لنفسي كان 1000 جنيه. وفعلا تابعت على تيك توك حد كده من محافظة تانية خالص بيبيع خيوط، واتفرجت على اللايف بتاعهم واخترت الحاجات اللي انا محتاجاها. اسعارهم بصراحة كانت هايلة جدا، لو عايزين اكتبوا لي في الكومنتس واقول لكم اسمهم ايه واسعارهم، وكانوا عاملين اوفرز والدنيا كانت لذيذة. فجبت مجموعة خيوط لطيفة جدا، الوانها وكمياتها كلها متاحة، وطلبتها اونلاين وجات لي، وبدات ان انا اشتغل فيهم واحده ورا التانيه، وسبحان الله بقوا يخلصوا كلهم، بقى عندي كولكشن كبير جدا. طيب ايه بقى موضوع بقى ال 15000 جنيه ده؟ انا دلوقتي لما عملت الشنطه انا تقريبا كلفت الشنطه الواحده في حدود ال 100 جنيه، لان انا عملت 10 شنط من 1000 جنيه. تمام، دول مش العشرة كلهم، في حاجات منهم اتحجزت واوريدي خلاص يعني اتباعت. هي الفكرة كلها انه انا دلوقتي لما بعمل شنطة زي دي، انا في ناس كتيرة جدا بتشتغل كروشيه، في ناس كتيرة جدا بتعمل حاجات يدوي، بس الفكرة كلها انه ازاي انا جبت خيط موجود في السوق ومتاح لكل الناس، بس زودت له قيمة وخليت شكله اعلى بكتير جدا من قيمه الخيط بتاعه. يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي لما بعمل مثلا حاجه زي كده، ده مثلا كلاتش بيتلبس بالطريقه دي، بس لسه هركب له سوسته، ده مثلا شكله فيري سامري. ولو رحتوا اي بوتيك في اي حته في اي جاليري في اي مكان بيبيع حاجات هاند ميد، هتلاقوها اعلى، هتلاقوها سعرها مش اقل من 4000 جنيه، مش اقل من كده، ممكن اكتر كمان بكتير. ففكره انه انا كلفتني 100 جنيه وانا دلوقتي عرضاها ب 1000 ونص، مين يا لولو ممكن يفكر يشتري شنطه زي دي ب1000 ونص؟ لا، في ناس كتيره جدا ممكن تفكر تشتري حاجه زي كده ب1000 ونص. ليه؟ لانه ببساطه شديده دي قطعه واحده بالشكل ده، معموله بالمنظر ده في العالم كله. وهي دي بقى الفكره كلها، انه اللي عايز يتميز واللي عايز يلبس حاجه يونيك محدش تاني لابسها، او مش متكرره زي كل الحاجات اللي موجوده في الاسواق. احنا كل الموديلات اللي موجوده في الاسواق تقريبا منتشره ومتكرره، مفيش حد لابس اي حاجه يونيك او اي حاجه خاصه بيه. لكن لما مثلا تفكري ان انت تشتري قطعه زي دي، لو انت مثلا حد عايز يشتري، مش حد عايز ينتج او يبيع او كده، لما تفكري مثلا تشتري موديل زي ده،
وتبقي انت بس الوحيده اللي لابساه بالوانه وبشكله، هتحسي ان انت سبيشال جدا. دي نقطه. النقطه الثانيه، انت كسيلر ايه اللي يخليكي تبيعي قطعه زي دي ب1500 بسرعه جدا وما تاخدش معاكي وقت؟ ان انت تعملي القطعه مره واحده بس، يعني الموديل تعمليه مره واحده بس. ليه؟ عشان اللي هتشتريه هتنفرد بيه وهتحس ان هي الوحيده في العالم كله اللي عندها القطعه دي، مفيش حد تاني عنده منها. دي نقطه. النقطه الثانيه، ان لازم القطعه تكون الوانها مناسبه جدا للاذواق اللي الناس عايزاها، مناسبه جدا للسيزون اللي انت بتبيعي فيه. مش شرط بس الشنط، عموما لو حتى هتعملي اي حاجه هاند ميد لازم الفاليو اللي فيها تكون عاليه، لازم يكون الديزاين فيها عالي، الكواليتي بتاعت التنفيذ تكون عاليه. كل الكلام ده كله انت بتشتغلي عليه، وبالتالي ده الثمن اللي انت بتاخديه مقابل المبلغ اللي بتاخديه للشنطه. يعني هل الشنطه دي فيها خيط ب1500؟ لا، هي ما فيهاش خيط ب1500، بس هي فيها مجهود ووقت انت اتعلمتي فيه المهاره، ومجهود بدني انت بذلتيه، ومجهود ذهني انت بذلتيه في الديزاين وفي الافكار وفي الالوان وتنسيق الالوان والكلام ده كله. فدي تعتبر كانها a piece of art انت عملتيها، واللي بيقتنيها لابس حاجه منفرده تماما مش موجوده عند حد. هي دي كل الفكره، انه بمنتهى البساطه انت لو معاكي مبلغ صغير زي ال1000 جنيه او حتى اقل، يعني مش شرط، ممكن تبداي بشنطه واحده. لو حتى معاكي 100 جنيه عايزه تعملي بيهم شنطه، بس تبقى الديزاين بتاعها فعلا حلو، يعني تبقى فعلا شنطه شكلها حلو ومغري جدا، انه حد ممكن يدفع فيها او يحس انه محتاج انه يقتنيها من كتر ما هي حلوه، ومن كتر ما الوانها جذابه، من كتر ما هي خدمه حاجه عنده. هتلاقي ناس كتيره جدا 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 بتشجع الفكره دي، وعايزه تعمل حاجه كده، عايزه تقتني حاجات ما تكونش موجوده عند غيرها. وخصوصا كمان انه الاماكن اللي بتبيع الحاجات الهاند ميد، واسالوني انا ليا اكسبيرينس كبيره جدا في القصه دي، انه الاماكن اللي بتبيع الهاند ميد والبوتيكس يبيعوا القطع الهاند ميد باسعار فعلا عاليه جدا. ففكره 1500 دي ولا حاجه، 1500 جنيه مش اي حاجه خالص مقارنه بالارقام اللي هم بيبيعوا بيها. عايزه بقى تعمليها بقى عليها اي نوع من انواع التطريز بالخرز، بالسيكونس، بالشلز، باي حاجه من الحاجات دي. عايزه تسيبيها ساده خالص للناس اللي بتحب فكره انه حاجه تبقى بلاين خالص، برضو ده تقدري تعمليه، مفيش فيه اي مشكله. اهم حاجه الديزاين ما يكونش متكرر ومنتشر، وما يكونش من ضمن الحاجات اللي اغلب الناس بتعملها، الديزاينز المنتشره اللي في كل مكان. ما تعمليش الحاجه مش مجرد انه حاجه عليها طلب فانت هتجري تعملي زيها، لا. ليه؟ لانه نوعيه الناس اللي بتبقى عايزه الحاجات دي وبتشتريها دايما بتكسر في السعر، ودايما ما بتقدريش، يعني مجهودك ما بتاخديش حقك فيه يعني في اغلب الاوقات. فعشان كده دايما بقولك اعملي حاجه فيري يونيك، حاجه ديزاين بتاعها حلو جدا. اتعبي شويه في الريسيرش، اتعبي شويه في ان انت عينك تشوف كتير وتتعودي على حاجات كتير، يعني تحسي وتقدري تقيمي الحاجات اللي ممكن فعلا تكون محبوبه بالنسبه للناس. وابدأي ان انت تجربي، بس مش مطلوب منك غير ان انت تجربي. وزي ما قلت لك المهاره، انا والله بجد ربنا شاهد على كلامي، انا فعلا اتعلمتها في وقت قليل جدا، سبحان الله. وطبعا كان توفيق من عند ربنا في الاول وفي الاخر، بس الموضوع فعلا يستاهل ان انت تجربي. وما تفكريش ابدا انه يا ده في ناس كتيره جدا بتشتغل كروشيه، في ناس كتيره بتشتغل تطريز. مفيش حاجه اسمها كده. انت لو انفردتي بالتصميمات بتاعتك وعملتي لاين خاص بيكي وعملتي تصميمات فعلا جذابه وحلوه، هتقدري ان انت تحطي السعر اللي انت عايزاه وهتعملي ارباح انت لا تتخيليها. بصوا السكارف اللي جبتها من شين دي برضو كانت شنطه من اللي انا عملتهم برضو، وعايزه اقول لكم ان دي بقى بتاعتي انا شخصيا، يعني انا بلبسها وبستخدمها، هتشوفوها في فيديوز تانية. بصوا شكلها عامل ازاي، والكيوتنس بتاعتها والديزاين لذيذ ازاي. وزي ما قلت لكم نفس التكلفه وكل حاجه، بس الفاليو بتاعتها عليت قوي. يعني انتوا لو شفتوها في اي محل، بلاش بوتيك، اي محل، اي مكان، لو حتى سافرتوا بره مصر وجربتوا ان انتوا تشتروها، يعني تخيلوا الشنطه دي تدي قوي قوي سبانيش فايبس، يعني تحسوا ان انتوا ممكن تكون جايه لكم هديه مثلا او شاريينها من اسبانيا، تدي قوي الفيلينج ده. هل مثلا دي ثمنها هيقل عن 1500 جنيه؟ مستحيل. بس فدي كل الفكره. ده بالنسبه بقى ايه لو التسعير في مصر. لكن لو انت مثلا
في مكان زي السعوديه مثلا هتقدري برضو ان انت تشتري الخيوط بسعر رخيص، ولو مش متوفره عندك بسعر رخيص تعالي خديها من مصر رخيصه جدا عندنا، او يعني سعرها معقول قوي عندنا، وابداي المشروع بتاعك. وليه لا ما تعرفيش ايه يعني المشروع بتاعك ده ممكن يوصل لانهي مرحله وممكن يكبر لانهي مرحله. بس فدي كانت كل الفكره اللي انا عايزه اقول لكم عليها. حاولوا ان انتوا تفكروا في حاجه تتميزوا بيها. ونصيحه مني، لو انت في البيت وعايزه تعملي حاجه هاند ميد، فكري دايما في حاجه اللي بتمشي في الدايركشن بتاع الفاشن. ليه؟ لانه البنات دايما طول الوقت عايزين يلبسوا، طول الوقت عايزين يغيروا كلام من ده، وبيصرفوا على مظهرهم وعلى يعني اللكجري اللي هم بيحسوها يعني لما بيغيروا او بيجددوا. فركزي على فكره الحاجات اللي ممكن تعمليها والفاليو بتاعتها تعلى، والخامات بتاعتها تكون في متناول ايدك وما تبقاش غاليه. وبس كده. اكتبوا لي بقى كومنتس بتاعتكم عشان انا متحمسه جدا جدا اعرف ارائكم، وانتوا بتعملوا ايه مثلا زي كده، او يعني صادفكم او اي حاجه. ولو عايزين تعرفوا اي حاجه برضو اكتبوا لي، وهستناكم بقى في الفيديوهات الجايه بقى كمان. يلا باي باي.